مباشر. سندب مباشر. كذب. والله سندب وانت تسنى. عباس. ايه. اخوان. ايه ابو محمد. يريد يخابر ذولا ال reception مال الفندق. اي بالفندق. يقول هسه ولا غير بعد. المستشفى هي. يعني شو راح تخابر ال reception؟ ها ما نغسل. السلام عليكم. اسفين على الازعاج. خابر ال reception. 147. بعد ولاده. ولاده غير مي، يا ولاده مي ما عندنا، ولك ماي ما عندنا. فاضل فاضل، شو تسوي؟ هذول ما ينامون لبنان. ما ينامون. والله نايمين. وين نايمين؟ ولا طير طير شوف. ويقول لك يظلون لك يا ابو ميان فاضل، نايمين لبنانيين. نايمين. بيش الساعة؟ انا ادري يا عمي. ولك احمد نايمين، ولك ما ينامون. مي ماكو مي بس. ما الوزن خالص. ما في ما فاضل، فاتتك من احمد قام يحكي لبناني. يقول له جيب لنا. جيب لنا شاي، ولك وين جيب لنا؟ لا هي عمارة لا هي لبناني. فاضل راح طب للمحل، قال له في عندك اطم افضل؟ لك شنو اطم افضل؟ اطم افضل شنو؟ راح لابو الاقامة راح، تدري ايش قال له؟ قال له بدي ااما ااما، لك شنو؟ نايمين؟ نايمين ولا طير طاير. ولك بروح ابوك نايمين. حق ربك. ولك يقول لك ما ينامون. لبنان. ويقول لك لبنان للصبح هاي نايم. ولك فاضل، ولك نايمين. قعدوا. ولك قاعد اريا اريا، ولك نايمين، ولك نايمين. فاضل، ابو ميامين نايمين فاضل. ها. ولك فاضل. ها شفقتك. لابس شفختين طبق، لابس شفختين طبق، ولك غطى راسه. 5000. شو يسمونه؟ ما ادري ايش قد، غير مكتوبة بيها. وين غير الثانيين. ايش قد بيها مكتوبة بالانجليزي؟ موسى. فاضل هذا الشاي. عباس. ها. هذا حاطين بيه ثلاثة. يمكن تاخذ ثلاث نسوان. فاضل، ولك هذا قوري. والله هو شيء. قوري فرفوري، هذا قوري فاضل. عباس. ولك فاضل. عباس. ولك فاضل. فرفوري. ولك هذا فرفوري. فرفوري مع شرابه. فرغتني لك، خلي كل واحد بواحد. ولك فاضل، احنا يمكن رسمة سودنا. اليوم أبو انت هسه تدري فاضل، فاضل، ولك فاضل. عباس. فاضل، ولك فاضل، ولك فاضل. عباس هذا جايك. ولا تخون شعرك، هذا جايك ولا تخون سنابي. احنا يمكن صار بينا شيء فاضل، شنو هذا؟ عباس هذا احنا شاي عالجبر بعد ما اجيب هاي القصيدة وربك. هذا واحد خابر فاضل، قال له عندنا فاتحة. فاضل مو بلبنان، قال اذا تريد نودي لك اواله تقول بالفاتحة عود قواله اواله، ولك اواله عمامه، لا اجى ولا وصله.